البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير. اليوم جبت لكم فيديو مختلف جدا، هو مجموعة من الهميزات اللي خديت وبغيت نشارككم معايا هاد الهميزات ديال هاد الميلات اللي خديت لداري في مدينة الرشيديه. بصراحة دايرين ثمن مناسب طيلة الشهور، يعني كل اربعاء وكل سبت تدخل السلعة وتيديروا العروض. وبغيت نشارك معكم داكشي اللي تقديت لداري. هاد الطبيصلات تقديت هاد المجموعة ديال هاد الطبيصلات. بسم الله. هادو 10 الطبيصلات خديتهم ب5 دراهم الحبة، خديت غير 10، كانوا عندي شي وحدين شي تهرس شي بقى، خديت هاد 10 حتى الا جاني شي ضيف تحطيهم هكا الكيكه يا بغيتي تحطي فيهم الكيك morceau ولا شي حاجة، واكتفيت ب10 كافيين. بصراحة تتمشي لمحل شي محل اخر تيقولك 140 130، يعني هادو راه دايرين ثمن مناسب. وهاد حتى هاد الطبيصلات عاوده هادو اللي غارقين، حتى هادو دايرين فيهم ثمن مناسب، دايرين فيهم 30 درهم ل10 د الحبات. كما تشوفوا تيجيو زوينين، تحط فيهم الزيت الزيتون شريضه، يعني كتقديم. بصراحة خديت هما فيهم 10. وخديت كذلك موديل اخر داير، كاينين بزاف les modèles، غير انا اكتفيت بهاد les modèles. كاينه ديال ال coquillage، كاينه ديال الدميعه، بصراحة زوينين يجيو بحال هكا. وخديت عندي بحال هاد الطباصل، عاود خديت هاد جوج، هادو راه كبار، ها راه ديال 3 دجاجات ديال 36 سنتيم بساط الدجاج. قال لي 30 درهم الواحد، 600 للواحد، بجوجهم 1200، يعني راه نكون فين في المحل في وسط السوق راه يقول لي 1200 للواحد. عقلت عليه انا خديتهم ب 1200، هو حسبتي دار لهم برومو 30 درهم للواحد. بحال دابا هادشي ديال الطباصل الا تحطات السلعة نيت نهار السبت تقدي ما تلقايش في العشية، يعني تيجيو الناس تياخذوا. بصراحة داير ثمن مناسب. بالنسبة للمتجر نسيت ما قلت لكم، المتجر ديالو سميتو متجر قصر السوق، حدا عبد المجيد اللي تيبيع اللوازم ديال الحلويات، la بيطه en face الباب ديال جهة التمر. وخديت عنده هاد الكوبا ديال العصير جوج بحال هكا يصلحوا الليمون، العصير ديال l'avocat ولا الحليب والعصير، جاو هكا شي ضياف ولا رمضان ان شاء الله بحول الله يا ربي. خديت جوج تجي بحال هكا، حتى هادي ثمن مناسب. ديما خديت وحده وتهرسات ليا، خديتها ب 80 درهم. هذا داير لها ثمن مناسب، نفس الشركة نفس الموديل نفس نوعية الدجاج. هذا داير لها 35 درهم، داير لها 700 ريال، زعما يعني ثمن مناسب. وانا بالتجربة كنت واخداها ب 80 درهم وخديت جوج فيهم. هادو هما المشتريات اللي شريت عند المتجر ديال قصر السوق en face الباب ديال جهة التمر، راه حدا عبد المجيد. هادشي اللي شريت عنده. وكذلك خديت عند واحد الدري في وسط السوق، خديت عنده هاد المينات بحال هكا ديال les salades، خديت عنده بحال هادو بحال هكا، خديت عنده 6 les salades، salade les fruits، salade عادية بحال هكا. يعني خديت عنده هادو حسب لي 120 6 دراهم، زوينين كبار. وخديت عنده هاد الاخرين، خديت عنده هاد الموديل الاخرين. هذا راه في وسط السوق حدا الجامع، وسط السوق حدا الجامع، راه حاط غير تما السلعة ديالو. بصراحة داير لهم ثمن مناسب، غير سيروا عنده سولو في محمد اللي حدا فم السوق. هادو داير معايا ثمن مناسب. خديت عنده هاد الكيسان ديال اتاي، بصراحة عجبوني هاد الكيسان، حسب لي بهم 70 درهم، زوينين ديال الالوان. وعندهم موديلات اخرين بزاف les modèles. وهادو واحد المشتريات خديتهم في مرجان. مرجان ماشي ديال الرشيديه ولكن ديال اكادير. ما نعرف هنا في الرشيديه واش جابوهم هاد les casseroles ديال الجرانيت، خمسة الكاسرونات من الكبيرة للصغيره، 5 الكاسرونات ب200 درهم. صراحة دايرين ثمن مناسب. زعما الا عندك شي واحد من عائلتك كان في شي مدينة، وراه ديما هما تيديروا المرجان ديال المدن الكبار تيديروا العروض، يعني تقدى لك هاد الكاسرونات. هادو ما جربتهم déjà، عاد زعمت انا خديتهم. هادو خديتهم اكادير فواحد المريض. هاد الطبيسلات بحال هكا التقاوت ولا هكا الكاسكروت ب5 دراهم. هادو راه فيهم ديك اللمعة 5 دراهم الحبة، خديت واحد 4 فيهم. وهادو الشبيكات ديال الفريت خديت 4، حسب لي 30 درهم او 15 درهم الحبة، يعني 60 درهم ب4. وهنايا في داك المعرض زدت خديت شي بياسات هكا ما كانوش هنايا في الرشيديه، نوريهم لكم. راه تدل عليا في الطريق. خديت هاد الشمع مزله، خديت 2 شمعات، 2 باكيات ديال الشمع والحامض، كل باكية فيها 4، فيهم ريحه واعرة ديال الحامض. 120 الحبة، 120 زعما ل4 الشميعات، خديت فيهم 2. خديت واحد الديكورات منهم ديال الشميعات، منهم بريستيج هكا، يجيو بحال هكا شميعات ولا غير تحطيهم هكا في décoration، تيجيو بالذهبي. خديت هاد الاناناسات تيعجبوني بحال هكا، الا خارجين حنايا نديرو goûter برا، يعني نحط فيهم المكسرات، نحط فيهم حتى هادو. خديتهم ب 120 6 دراهم، خديتهم زوينين. خديت هادو حتى هما ب120، فيها هادي ديال العسل، فيها هاد العويدات ديال الشوكولاط. كما الا خرجتي هكا ديري كاسكروت برا وتديهم معاك. حتى هادو ب120.